السلام عليكم. اليوم حبيت نشارك معكم هذه الوصفة، وصفة اللوبيا. كما على بالنا بليك وصفة شتوية، ولكن هذه الوصفة تقدروا تديروها في مدة قصيرة 20 دقيقة، تكون اللوبيا نتاعكم واجدة. وشوفوا كيفاش تجي ما شاء الله. تبعوا معايا، بسم الله، نبدأ على بركة الله. ناخذ اللوبيا نتاعنا بعد ما بيتناها في الماء ليلة كاملة، ومن ذاك غسلتها مليح وبدلت لها الماء. دوك نزيدوا لها حبة طماطم مسكرفجة، وملعقة صغيرة طماطم مصبرة، وحوالي 3 فصوص ثوم مسكرفجين، وحبة بصل كبيرة مسكرفجة، وحبة جزر مقطعة على شكل دوائر، وورقات رند، وفلفلة يابسة هذه حسب الرغبة، ونفرغوهم كامل في لاكوكوط. ودوكا نوليو للتوابل. نحتاج إلى ملعقة كبيرة فلفل أحمر، وهذاك الفلفل اللي يكون أحمر يابس غير مكسور، وملعقة صغيرة كمون، وملعقة صغيرة كزبر، وملعقة صغيرة راس الحانوت، وملعقة صغيرة ليزيبي سبيسيال تاع لوبيا، وملعقة صغيرة فلفل أسود، وملح، وحبة مرق الدجاج. نفرغوهم تاني، ونزيد لهم معدنوس مقطع صغير نزيدو تاني. وانا حبيت نزيد هادوك زوج تاع المرقاز. اختيار، اذا عندكم اللحم ديروا اللحم ولا الدجاج، تقدروا تستغنوا عنه تماما. انا غير على القول اللي درتو. ودرك نخلطوا كل شيء بارد في بارد، ونغلقوا على لاكوكوط، ونخليو هذاك لاكوكوط حتى وين تبدا تصفى. نحسبوا 20 دقيقة ونطفوا عليها. شوفوا بعد ما جازوا 20 دقيقة اللوبيا نتاعنا طابت، وشوفوا كيفاش جات ما شاء الله. نتمنى عجبتكم وصفة اليوم. إلى اللقاء، سلام.